تلألأ في متاهات الدروب، شهد تقاطر سائغا حلوا عذوب، فاستلهم العلياء من نفحاته واستشفي بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، فإن من أهم ما اعتنيت به مراكز توعية الجاليات ومراكز الدعوة هو البناء العلمي لطلاب العلم، فإن العلم بإذن الله هو الحافظ وهو الواقي لكثير من الفتن والشبهات والشهوات. وأحسب أن مكتب الدعوة وتوعية الجاليات في مدينة أبها له قصب سبق في هذا، واهتمام كبير وعناية في ترتيبهم للبناء العلمي لطلاب مدينة أبها وضواحيها. ولعل الدورة الثانية خير دليل لنجاحهم في الدورة الأولى، دورة السراج العلمية الأولى، التي كان الحضور فيها مشجعا وكانت الدروس فيها قيمة. ولعل الترتيب الثاني في هذه الدورة، دورة السراج العلمية الثانية، خير دليل على حسن التنسيق وحسن اختيار المواضيع والملقين. ونتطلب المزيد في الدورة الثالثة في السنة القادمة عام 39 و400 وألف للهجرة، وأظن أنها سوف تكون في السنة النبوية، فإن الترتيب لها والتنسيق لها ووضع الورش العلمية لأجلها يتطلب وقتا كافيا. فلهذا فإني أهيب بأصحاب الأيادي البيضاء والذين قد أنعم الله عليهم بشيء من المال أن يكون لهم قصب سبق في هذا، فلئن سبقونا في ترتيبهم وتنسيقهم وجمعهم لطلاب العلم فلن يسبقوا أهل المال الوفير بدعمهم وتوجيههم، فإن الناس في هذا كلهم في الأجر سواء بإذن الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح الذي رواه مسلم وغيره من حديث عقبة: يدخل الله سبحانه وتعالى في السهم الواحد 3. وهذا يدل على أن كل معين للبناء العلمي وحماية شبابنا فإن له أجر في هذا، والله سبحانه وتعالى لن يخلف وعده، وهو القائل: وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفق الإخوة القائمين والمشايخ على هذه الدورة وعلى اللجنة العلمية المنبثقة من مركز الدعوة وتوعية الجاليات في أبها كل خير ومثوبة ومغنم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.